السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء دائما من سوق الجرارات والعتاد الفلاحي. هذا الفيديو تاع اليوم le 17 مارس 2023 راهو مخلط خاوتي، جرارات بنسبة كبيرة، خلاص 90% جرارات، وفيه واحد 10% صورت لكم matériel تاع الفلاحة. l'essentiel راهو مخلط. هذا راهو live مباشرة خاوتي، واش شفتو كامل راهو live، اسعار راهي live live. هذا راهو في الفيسبوك، يعني صورت السوق كامل، وهذا ال côté اللي خاص كما نقولوا حنا دائما بالجرارات. l'essentiel خاوتي راني تقريبا الجرارات كامل اللي دخلوا راني صورتهم. متابعة طيبة، ما تنسوناش بال like وطاقي صاحبك يجي يتفرج معاك، ومتابعة طيبة والى اللقاء. الروموركات ومن بعد نروحوا الجرارات. عمي وسمعتوا هنا؟ السلام عليكم. سمعتوا في الروموركات؟ مش تاعك عمي؟ يعطيك الصحة. السلام سيدي بلعباس. السلام عليكم. سمعتوا في البريسة صح؟ 95. معليش نصوروها صاحبي. بريسة ابراهيم ولا هو ما كانش. ما كانش. هيا معليش تعيش صاحبي. ها سمع ما كان حتى مشكل. السلام عليكم. وسمعتوا في سيتيرنا؟ لا داود. هيا معليش. يعني انا يعني ما تزورناش علاه برا نلقاك ولا هنا ما نلقاكش علاه يعني. يعني جيت السمانه اللي فاتت برك يعني شفتكش يا ولدي، يعني ثلاث سواق وانا نشوف فيك مداير بصح انا ما تجيناش. انت ما ساكتكش ما تجيناش. لقيتك صبرك يعني نعرف شفتك كان جيتك برك. مش اللي ما عرفنيش مش ولد الجزائر. يعني نعرفك انا سبحان الله. واش عندك اليوم عندك؟ عندي هذا سوناليكا فول تراك. فول تراك 75. 75. واش ماشي سوايع؟ ماشي 1600. 1600. قد ال numéro تاع عمي؟ 0665. 0665 44 44 65 65 97 97. ربي يبارك فيك عمي، يعطيك الصحة. الطاف تاعك؟ اي 2022. السمانة اللي فاتت والله سقساو بزاف، خلاص على الطاف ما لقيتش حتى واحد. 2020 واش 22 2022 واش ماشي سوايع؟ double zéro. double zéro ماشي جديد خلاص الله يبارك. وهذه واش هي؟ واش دير؟ هذا راه ال râteau. ايه ال râteau معروف يلموا به التبن. التبن ايه صاي. واش سموك في ال râteau حتى؟ ما سمونيش ال râteau ما سمونيش. صورني معاك. هاي نصور خويا، هاي تستاهل والله غير تستاهل. ما يعرفوني. يسقسيو عليك. يسقسيو عليك. هكاك بعدو. C'est bon هذيك هي، ربي يبارك فيك يا عمي، يعطيك الصحة. ان شاء الله والله غير راني نزيد لقيتو هذاك هذا الطافة و zéro compteur تيرسا 2022 قال لكم zéro compteur. السومه والله لا شفيتك وسمعتوا السعر normalement. السوناليكا هاو 19 75. جيه بسي بلاطو والله ما لقيت اخويا سامحني. شفت راه الكاط هذا ما عرف يسموه. السلام عليكم. كش ما سمعتوا انا عمي؟ هذا باب الله. باب الله. وهذا كش ما ساموكم فيه؟ 322 2022. واش ماشي سوايع عمي؟ 9 سوايع. الله يبارك ما شاء الله. تحب تخلي الرقم الحاج ولا ما كان له؟ كيما تحب انت. لا لا كيما حبيت انت. انا ماذا بيا ندي ال numéro ماشي مشكل. 0666 0666 54. السلام ورحمة الله. 12 12 43 43. ربي يبارك فيك. عمي لاباس ولا؟ والله لاباس الحمد لله. معليش عمي والله في نعمة الحمد لله ربي لاباس. يعطيك الصحة. أنا بدني نعرف. ايوا هذا صحيح. هذا هذا trois ولا trois؟ واش من série؟ 87 75 75 75. واش سمعتي فيها؟ 15 15. يكتب ولا؟ يكتب. يكتب. سامو 15 115 3 يكتب. هذه هي. ال numéro هزيتي ولا؟ ما هزيتيش. 0 0 6 0 6 99 99 72 72 46 46 23 23. ربي يبارك فيك يعطيك الصحة. امين ان شاء الله. معليش ربي يسهل، يعطيكم الصحة. ربي يبارك فيك. ربي يسترك. امين ان شاء الله. بارك الله فيك يعطيك الصحة. الله طول نتبعو اللي بنا في السوق هنا سوق الناس يغني. يعطيك الصحة. يعطيك. منين انتم عمي؟ ميلا. ميلا، اخيار الناس، مرحبا بكم. من اول مرة تجي ولا جيتوا؟ جيو طول. جيو طول. هيا مليح، ربي يبارك فيكم، امين ان شاء الله. سترة دوت ستار هذا 84 ولا ما كانش سيرته هذه 4. السلام عليكم، ما سمعتوا هنا خويا؟ 222. صوروه ولا ما كان له؟ صوروه ولا ما كان له؟ هذا ال quatre 200 و 222 2011. صورتك مرة من قبل ولا؟ ايه شفيت عليك. قدر ال numéro تاع خويا اذا حاب تخليه ولا دبر راسك. 06 06 63 63 63 واحدة أخرى 63 واحدة أخرى 69 69 33. ربي يبارك فيك. الله يغلب. أنا من الصبر. دوت صفار هذاك خاطيك، هذا اللي لاصق فيك. هاي ربي يبارك فيك. دوت صفار هذا ما كانش مولاه. l'essentiel خاوتي حنا نحاولوا واش قدرنا. يعطيك الصحة عمي، بارك الله فيك. ربي يعينك. امين ان شاء الله. هذا ال quatre مولاه ما كانش، هذا ما نعرفوش مولاه ما كانش. صبروه ولا لا؟ صبروه ولا لا؟ هذا ولا هذا؟ نصوروا ولا لا؟ صوروا. السلام عليكم. ما كانش منها. إيه هذا بعد باب ربي. ما ساموش. ها وهذاك ما ساموه؟ ما ساموش. ها في زوج ما تساموش. ال quatre هذا. السلام عليكم. ما سمعتوا 150 صوروه ولا ما كان له؟ يا مالك. هذا ال quatre ساموه 150 99. سموه قلنا 190 quatre. خلي ال numéro، خلي ال numéro ولا ما كان؟ قد ال numéro تاع 0668 0668 61 61 62 62 71 71. صبرتك العام اللي فات ولا العام اللي قبله؟ صحيح. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. اش ما سموه هذا؟ السلام عليكم. 170 trois هذا ولا quatre؟ الله اعلم quatre هذا. هذا سموه 170 quatre normalement. Quatre ايه باين. ايه السلام عليكم، صباح الخير اخويا. اش ما سموكم؟ 149 quatre حتى هو. 149 quatre série 78. يكتب ولا يكتب؟ قد ال numéro تاع خويا اذا حاب تخلي الرقم. لو صيد تباع تباع مولاي يطلب الحلال اسمه. هيا معليش، ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. هذا تباع. السلام عليكم، سمعتوا انا عمي؟ 240. واش ماشي سوايع هذا؟ والله كنت قدامه ماشي الكابل تاعو فاسد. الكابل فاسد. ايه. 2017. تحب تخلي ال numéro الحاج؟ تخلي ال numéro ولا ما كان له؟ اش معايا طول؟ ولا مولاه ما كانش؟ هيا معليش، هاك نزيدو نشوفو طرح. السلام عليكم. هذا ليكم عمي؟ وصلنا ليك الخطيب. خليه حتى يجي خير عمي منا. ايه سوناليكا ما كانش مولاها. يعطيكم الصحة. الفراق راني صورتها خاوتي، رجعوا شوية marche arrière وتشوفوا الفيديو. نزيدو نشوفوا طرف هذا trois. السلام عليكم. صباح الخير اخويا، واش حوالك لاباس؟ شنو سمعتوا هنا؟ 46 3 يا اخي. ها 46 فوق واش؟ 146. الله يبارك. واش من série هذا؟ 95. تحب تخلي الرقم ولا ما كان له؟ خليتيه؟ صورتك المرة اللي فاتت؟ يا معليش، ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. يا معليش اخويا، ماشي مشكل. نزيدو نشوفوا هذا 87 3 ولا 4؟ 3 يكتب. الله يبارك. قد ال numéro تاع خويا؟ 06 63 40 03 22. صورتك؟ يا معليش. ها الصفات كش ما عيطولك شوية ولا والو؟ معليش، كش ما جاب ربي ولا شوية السوق راقد الايامات هذو، هذيك هي. امين ان شاء الله، يعطيكم الصحة. اخويا صباح الخير، واش حوالك لاباس؟ حاكمه لاباس؟ تاعك هذا؟ 3 وسموكم 135. 135. هذا عطاو 5 وحده. 5 تاع الزريعه هذه واش يسميو لها؟ بردور. بردور، ما نعرفهمش مليح هذا. يكتب ما يكتبش؟ يكتب. vilebrequin فيه، vilebrequin standard. Vilebrequin standard. ها هذه قد ال numéro تاع خويا؟ 0663 0663 28 28 21 21 00. ربي يبارك فيك. او كنزيدو نصوروه مليح خاطر ما مقابل قايله ما يبانش. هذا هو ال trois. Qualité d'image يخي مليحة برك اخوتي، ولا خاطر ما ال live وشوية يجي ناقص. واش نزيدو نشوفو، واش نزيدو نشوفو، واش نزيدو نشوفو، واش نزيدو نشوفو. السلام عليكم. واش من تراكتور؟ الاحمر تاعي هذاك، وزيد صور هذا تاعك سوناليكا 75. واش فيها واش ماشي سوايع؟ هذا يركب ماشي 4000. 4000. الله يبارك. هذا تاع واسمو تبع واسمو. هذاك هو بس تاع واسمو. المهم انا فهمتها. تاع التليفونات صور اخويا. قد ال numéro تاع عمي اذا كان؟ انا ال numéro تاعي والله برك 06 06 62 58 58 21 21 20 20. ربي يبارك فيك وربي يجيب الصوت الخلق. تحية الهواري. هكاك بعد. ليش ماذا بينا تربحوا كاملة ليا ان شاء الله. توربيدو هذا؟ لا الاحمر هذاك اللي من هنا. ها رانا نتبعوا فيه. دقيقة شكون ماسي برك ونقدم معاك. شكون ماسي فيرغيسون هذا. السلام عليكم. صباح الخير، واش حوالك؟ شنو سمعتوا هنا؟ 265 مراكش يا اخي انت. لا يا مالك. خلينا ال numéro ولا لا؟ تاع مولاها خلي مادام ما على بالوش من تعيش. ربي يبارك فيك. هذا 2014 ماسي فيرغيسون. هذا ولا؟ السلام عليكم. هذا ال quatre 84. يا اخي يكتب ايه؟ او la boîte مليحة. مليحة. ال quatre من la boîte garantie. واش رايك؟ واش سموك؟ عطاونا 54 154 154. ال numéro زيد عاودو خير. 06 06 62 62 58 58 21 20 21 20. ربي يبارك فيك. وقلتها دقيقة برك كنا ماهندرا ثاني وصيتونا عليه المرة اللي فاتت، كاين واحد بحذايا منا وكنا نرجع له نشوفوه ترى. ما عندكم واحد اخر تصوروه ولا؟ هذا trois ولا quatre؟ هذا تاعك تاع بولحية. Trois ولا quatre؟ Trois. واش من série؟ 87. يا اخي يكتب هذا ولا مجموعة؟ يكتب ولا مجموعة؟ يكتب. يكتب. قد عندنا ال numéro تاع خويا؟ 0668 0668 25 25 03 03 49. 49. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة، ربي يجيب الصوت ان شاء الله. ان شاء الله حبيبي. نزيدو نشوفو تراه طوربيدو هذا. السلام عليكم، صباح الخير عمي، واش حوالك؟ لاباس؟ واش الصحة؟ لاباس؟ تفوت عليا ما تجينيش. والله شوية هكا ونهربك، على بالك ما نطولش بزاف. واش سموك الطوربيدو هذا؟ 160. الله يبارك ونظيف ما شاء الله. قد ال numéro تاع عمي؟ 06 64 77 32 14. عندي عام ما شفتكش، الله اعلم ولا فايت. اي انا ما تلاقيتكش، عندي واحد العام هكاك. يا مليح. هذا طوربيدو خوتي 91 نظيف، ربي يبارك في العين ساحلو ما شاء الله. هزينا ال numéro الحاج يا اخي. قلت لي ساموك 160. راني صورتك، جبت شوية هكا القايله باش تبان مليح. ربي يجيب السوق ان شاء الله. نزيدو نشوفو ماهندرا هذاك، ما نعرف يخلينا نصوروه ولا لا. هم يتفتفو فيه ما تليقش نروح لهم. l'essentiel هذا واش كاين اليوم في السوق. عندنا الفوطون هذا يفيريفيو فيه الجماعة. وين تحبوا نزيدو نروحو لكم ولا بزايد نكوبيو ال live؟ خيرونا. سيتيرنات والله صورت وحده ولا زوز، هاي وحده لهنا كنت شوفوا طرح لله مولاها كاين. السلام عليكم. السيتيرنا هذه تاع منا. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة اخويا، يعطيك الصحة، ربي يبارك فيك. السلام عليكم. كش ما سمعتو في السيتيرنا؟ ما كش ما سمعتش. 18 وتراكتور والسامو 140. معليش صوروه ولا لا؟ انت شكون؟ جلال. لاباس. لاباس الحمد لله. معليش ولا ما جاي يصور؟ خليه اذا بغى يريح يتصور حتى هو. هي دبر راسك. السيتيرنا قلت لي 16. 18. السيتيرنا سموها 18 وتراكتور او ال trois عطاو لي 140. عطاو له 140. نظيف ربي يبارك. la boîte مليحة، première main ما شاء الله. واش من série هذا؟ 87 96 96. قداه ال numéro تاع خويا؟ اذا حاب تخلي ال numéro. يجرموا بيا باطل. يا فرات ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. واحد من الغرب ربي يبارك فيك، امين ان شاء الله. ها هو هذا بعد 96. نزيد نشوف لكم شوية سيتيرنات ولا نشوفوا الماصي. السلام عليكم. واش ما سمعتوا هنا؟ 300. واش ماشي سوايع الماصي هذا؟ 4000. معليش اخي نصوروه كامل. يا معليش. هذا ماشي 4000. 2016 ماسي فيرغيسون سموه 300. السوايع قلت لي 4000 عمي. 4200. قد ال numéro تاع عمي اذا كان؟ 0673 75 31 12. ربي يبارك فيك يا عمي، يعطيك الصحة. وين عاد الحاج؟ مولا بعد اول مرة نشوفه في السوق، وجهه نظيف ما شاء الله وباين انسان الله يبارك. يعني جماعة اللي هنا كامل يعني اللي تعاملنا معاهم يعني ما شاء الله ربي يبارك لهم في رزقهم ان شاء الله. عندك البريس هذا مولاه ما نعرفه هنا ولا لا. ولا نزيدو نشوفو لكم tracteur trois هذا. أمن. السلام عليكم. تامن هذا؟